دعنا باللي كما يتصنعكم خبركم تملكتنا نزعلت زمرزنا يوم حاصرت زيناتنا باخم كنبلينا مسانا صنحو فلما تصاوعي صلال سيفيل محبرسب معراب تግራይ هاجرات عرب وعلتا نقص على نجاشي كذكرون تمزابلتي نعم مربتهم كملسوا عم مقبار كحجزون صلال سيفيل محبرسب معراب تግራይ تصوعوا هاجرات عرب أبص أنت تجارز اللون عبركتو دو كبلاز حتى تدبدب ناب كلن إمباسيتات إسلاميك ريبابليك هاجرات عرب كمز صحافة صلال سيفيل محبرسب معراب تግራይ فليتو هاجرات عرب قال حدري آل نجاشي يمكن مستقلات دق آل نجاشي تلافينكن أو وفرت أنت دق آل نجاشي مستافكن زفترلنا أنزا تخادينت نمجلات يملكت بزبل زتصحافة دبدابة أم مزجب تاريخ تسنيدو زغمت السنة عمره كسي زدمت مسكرنت قدايات دق آل نجاشي قبل حبيرو تجارو دق آل نجاشي يوم دق آل نجاشي كتقفقو كتقنتو تفريدوهم كوررون تلو اتم بتصدقاوي وسانة آل نجاشي زرقم قصيلو زتولدو دق صحابة الرسول نتوغنتات بسقطة حاليفهم وطرح زي كونس مستم قتلت تشاريخهم نفوتو توي أبوتاتهم كم زوقعو أفت دبدابة تنصيرو وعلتها نقص النجاشي زذكروا هاجرات عرب نمرمراتات ICC حاويسو نعلم لخ أجابات فتحي كدقفو كلهم تمزابلتي بوحسن بزي قدم خنات نخملسو أم مقبر كحجزو اتمحبر صوعو نمنا أسي عدل سراح نمفتار تخرج تواهبو يسرح كمزلو بيرو تكنيكن مويان سراح عدل فتران تግራይ أفليتو اتبيرو كبانك عالم بزرخبو 100 مليون برحاجس أب كتما مقالة نزنبرو كل تشح منا أسي نحد حدوم 50,000 بر بمدقف بولك أن محبرن توديبوم أب سراحة مانيفاكتشرينج نقدي كتما حرشان قلقالتن كوافور خمس جبرة تجلسوا دقف زرخبو منا أسي أمر واحد راهو سراحة حاتين مزينن عنصيتن توافيرهم نابرؤم نملوات يسعرو خمزلو تزاريبهم أبيرو تكنيكن مويان سراح عدل فتران تግራይ كإلا تصاتفون تتقامنتن عدل سراح أيتلو الكيدانة اتتفتيرو زلو عدل أب تግራይ نختما مقالة حاويسو أب 11 ختماتات إثيوبيان زنبرو سراح زينبرو مناقسي استوهابو خوينو ناب كالوت شمون تعبيت ختماتات تግራይ كسفح زخل عدل كمزلو قليصهم كم صبصاب ميكياس تافره كبير حدقا مفراس أنصلالي وزنبرة قد فرلكاتي طابع حاصت وردا حوزين سراحة تصقنا إنا تقبر اللوغ هم زركب من محدار تاوردا أفليتو حلاف زفر قطابا وردا حوزين أي تبرهانا هايلاي قد فرلكاتي طابع حاصت زدل بجت مديبو بإنتربرايز هنصل سراحة ماي تقراي كيد تصقنا يقبر اللو مهلاو قليتصم لعل 400 هكتار مريد كلمع زخقلن أساس 9 عامت حارستوت اتخبابي تتقمتين ناقبر زمصه قد فرلكاتيت كبيد حدقا مفراس قطيمو خمز صنح زغلصو وانا محداري وردا حوزين ايتا قبر جيورغيس قبر خيدان تجميرو زلو كيد صقنا نمعوات ممحداروم ادلاي حاجز كمز قبر حبيروم ركب حزبي وردا حوزين كم تصبصبو مبل 35 عمت معلت هصانات أفريقيا أب كتما عدوا باستفلالي مدلوات تخبيرو هصانات تركبت عدن خونو كل قبأن بهالاي نمرققات مسلن دحنتن هصانات تخرتي بوك سرح كمزلو وتقليزو أفتي هاجر تركبت تولدن مهنات أب هصانات تخرت غيرنا نسرح بزبل مري حساب زي تخبره معلت هصانات أفريقيا أفتا ختما كابزر كبا أبيات تمرتز مصو هصانات تساتفوم يوم أبيت صحفة زفر قداي سراحتنيا تساتفون تتقامنتن كتما عدوا أتحاباري سرعة ጾታ ويزر هيلن أرآيا تسفات صباح زخونو هصانات مسلم فليتهم بقبو خعابيون تركبت هاجر كخونو كل محبرسب أب حلوان دحننتن هصانات تخرتيبو كسرحي قبائلن كم تصبصب فسها مزقبه
ممحدار دونالد ترامب إثيوبيا حويسو 36 هاجرات እገዳ ጉዕዞ ክትገብር ምዃና ክፍሊ ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ገሊጹ ሚኒስትር ጉዳይ ወፃኢ ኣሜሪካ ማርኮ ሩቢዮ ዝፈረመሉ ንዲፕሎማት ተዳለወ ሰነድ እገዳ ጉዕዞ ዝግበረለን ሃገራት ዕላው ከም ዝገበረ ቢቢሲ ጸብጺቡ እቲ ሰነድ ዜጋታትን ናብ ኣሜሪካ ንኸይኣትዉ ሙሉእ ወይ ብኽፋል እገዳ ክግበረለን ዝግባእ ሃገራት ብምንጻር ዘለወን ጸገማት ብምቕማጥ እዚ እገዳ ግብራዊ ቅድሚ ምዃኑ እተን ሃገራት ከማልኦ ዝግባእ መዐቀኒታት ምትዕራያትን ክገብራ ክልተ ወርሒ ከም ዝተወሃበን ይጠቅስ ኣብቲ 36 ሃገራት ኣፍሪካ ዘጠቓለለ እገዳ ከኣትዋ ዝቐረበ ሓሳብ ኢትዮጵያ፣ ጅቡቲ፣ ደቡብ ሱዳን፣ ግብፂ፣ ዩጋንዳ፣ ታንዛንያን ናይጀርያን ይርከበን ቢቢሲ ጠቂሳ ትዕግስቲ ሓድሽ ከም ጸብጸበትልና ሓጸርቲ ዜናታት ሰዓት ዛዚምና ልዋም ገብረ ኪዳን ምሳኹም ጸኒሐ ዝርዝርና ብዝቕርበልኩም ተስፋ ዝክመሰልኩም ሰላም